السلام عليكم خوتي المتتبعين، كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي واحسن الاحوال. نهار جديد وفيديو جديد مع العزاز. ايوا دابا ان شاء الله تكون بهذا الفيديو خوتي العزاز دائما الخبيز. اخوتي العزاز، خوتي كنخبز الخبيز ديالي كما كتشوفوا. طيبت اخوتي الخبز، هذا هو. حميت الحمية اخوتي الاولى، طيبت الخبيز، هاي وقفت هنايا كما كتشوفوا اخوتي. الخبيز ديالي هي هذه، دي فنه تبارك الله. طيبت الخبيزه هذه اخوتي العزاز، باقي ليا العجينة كما كتشوفوا. العجينة اخوتي هنايا هي العجينة، باقا كنحميلها الفران كما كتشوفوا اخوتي، نغطيها نخليها شوية على محمية الفران. وانا باقا عليه كنحمي اخوتي العزاز. هانتي المتبعين، الله يحفظنا ويحفظكم من هاد النار اخوتي العزاز. يا ربي تحفظنا وتنجينا يا ربي العزيز الكريم. كما كتشوفوا راه الخبيز هي باقا مازال راه غادي نرميها. وهادشي اللي كنشارك معكم الصبيح ديالي وهذا الروتين ديالنا العربية كيفاش كندوزوه يوميا اخوتي العزاز. يوميا هاد الروتين ديالنا اخوتي كندوزوه كما كتشوفوا. ان شاء الله اليوم راه عندنا حنا السوق، سوق الارباع، عندنا السوق اليوم العزاز. موني الدار الشيخ راه مشى يتسوق. ايوا حنا غنخبزوا الخبيز ديالنا باش من يجي من السوق يسيبنا سالينا الخبيز ديالنا خبزناه باش نطيبوا الغدا ديالنا. ايوا هادشي اللي كاين العزاز. ودابا غادي نرمي الخبز ديالي في الفران نخليه يطيب، وان شاء الله غادي نشارك معكم من عجيب التقضيه ديال السوق، نشارك معكم اش كنجيبو من السوق. اليوم عندنا السوق، وخليكم مع الفيديو ديالنا وما تمشيو فيه العزاز، خليكم معنا. ايوا دابا خوتي العزاز كما كتشوفوا راه جا شيخي من السوق اخوتي. التقضيه ديالنا نشاركها معكم شنو جابنا من السوق اخوتي العزاز. بسم الله على بركة الله. هنا عندنا خوتي الدجاج، واقع الدجاج هذاك، لا عندنا هنايا الدجاج اخوتي العزاز، الدجاج كتشوفوا، الفلفله مخلط فلفله وخيزو. هنا عندنا السودانية، الحامض، مطيشه، هنا جبنا اخوتي البالي باش عندنا البالي كيمشي يتحرق. كان عندنا اخوتي واحد الريح وكانت تقطع لنا الضو ومشاونا البالي باش يتحرق اخوتي. هنا عندنا التيد، الزيت، الخميره، الملح اخوتي. جبنا هنا الحمراء كما كتشوفوا، كسكسو، الشعرية. شوفوا اخوتي العزاز، جبنا هنا الفول ديال البصاره يا اخوتي. وحشنا صراحة البصاره، شحال ما درناه كتشوفوا. الكفتة عندنا باش نطيبوا الغدا. هنا الحوت كما كتشوفوا. هنا عندنا خوتي الحوت كما كتشوفوا، جبنا الحوت. التقضيه خوتي العزاز كاملة خوتي العزاز. هنا عندنا الخضرة ديال الطعام، القرعة، اللفت. هنا عندنا خوتي العزاز البصله، البطاطا. ان شاء الله نجمعوا هادشي نغسلوها من ديك الحص ونرتبوا كلشي في بلاصتو. هنا عندنا النعناع والقزبر والمعدنوس كما كتشوفوا. هذه التقاضي ديالنا خوتي العزاز، وهذا العنب ديالنا كما كتشوفوا تبارك الله على غزال. شوفوا تبارك الله يا خوتي العنب ديالنا تبارك الله ما شاء الله فن. راه عندنا الضياف اخوتي العزاز تبارك الله، راه عندنا الضياف في الدار. جاب التقضيه بالزيت كما كتشوفوا. وهي التقضيه ديالنا اخوتي العزاز، وكنتمنىكم تقبلوا علينا، الله يسهل عليكم الله يحفظكم لينا. وخليكم مع الفيديو، نمشيو ان شاء الله نغسلوا الحوت ديالنا وخليكم معنا. دابا خوتي كما كتشوفوا دزنا نغسلوا الحوت ديالنا. ها انت يا خوتي تبارك الله واحد الشطون غزال. والله خوتي لا الشطون تبارك الله على غزال. ها شوفوا تبارك الله كي داير العزاز. غادي ان شاء الله يا ربي نغسلو هاد النحلة. شوفوا اخويا تبارك الله جديد. ايوا صافي خويا هنايا الغاليين، ما تنساوناش من ال partage ديالكم، الله يسهل عليكم. بارطاجيو اخوتي وما تنساونيش من ديك ال like، تنساوني اخوتي بما ديك ال like اخوتي العزاز هو اللي كيطلع الفيديو العزاز ويشوفوه بزاف ديال الناس العزاز. الله يكبر بكم وتابعونا. هادشي اللي كنديرو معاكم كنتمنىكم تقبلوا علينا ويعجبكم هذا المحتوى اللي كنديرو. الله يكبر بكم العزاز. وهذا الروتين ديالنا ديال العربية هو هذا خوتي العزاز. نتوما شفتوا صارت معكم الخبز فاش كنت كنخبز وفاش جاب التقضيه ديالنا خوتي. ما عندنا نغسل الحوت ديالي انا كنغسلو كما كتشوفوا عندنا الغدا ديالنا. وهادشي اللي كاين خوتي وخواتات. الله يسهل عليكم وما تنساوش ال partage واللايكات، شي تعليق زوين الله يكبر بكم. وخليكم معنا العزاز ما تمشيو فيه. بيعين من بعد ما سالينا القليل الحوت ديالنا كما شفتوا. ها هو الحوت ديالنا اخوتي غزال جا غزال ما شاء الله. شوفوا يا خوتي على حوت تبارك الله ما شهيتكم، سمحوا لي العزاز. وخليت مع شوية الفلفله وعمرت واحد الكويز بحال البرد الاتي كما كتشوفوا. درنا شوية هاد la sauce للدراري الوليدات اخوتي. هنا خبز ديالي شاركت معاكم العزاز. تبارك الله على خبز ما شاء الله، خبز فنه غزاله كاملة اخوتي العزاز ديال الزرع طبيعية العزاز، طيبة على العواد كما كتشوفوا اخوتي. وهذا الغديو هذا النهار ديالنا، وكنتمنىكم تقبلوا على اختكم وتتابعوني وما تنساونيش من ال j'aime ومن ال like فضلا منكم العزاز. الله يكبر بكم اخوتي وخواتي العزاز. واللي كتشاركوا معاكم الله يحفظكم ليها. وغير قبلوا عليا خوتي اي حاجة يا خوتي، لا غلطت في شي حاجة قبلوا عليا العزاز الغاليين. وكنتمنىكم يكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم. الله يسهل عليكم والله يخليكم لينا. وهنا غنقول لكم اخوتي مع السلامة وبقاو على خير وبسلامه عليكم العزاز.